السلام عليكم. النهارده 4 نوفمبر يوم السبت. النهارده في احتفالات عيد في انجلترا. هو في الواقع العيد بكره اللي هو يوم 5 نوفمبر. Remember the 5th of November. الأغنية المعروفة والنداء المعروف. تذكر يوم 5 نوفمبر. 5 نوفمبر ده بكره اللي هو يوم الأحد، هو يوم الأساسي بتاع الاحتفال. النهارده بيتعمل برضه الاحتفال على النهارده يوم السبت ويك اند، بنشوف في ناس كتير جدا موجودين هنا بالالافات. بيتعمل في كل حته. انا فين؟ انا في باترسي بارك. باترسي بارك واحده من اكبر الجناين اللي بيتعمل فيها اكبر الاحتفالات. انا اول مره احضرها على نفسي، لكن حضرتها كده في جناين اصغر. مكتوب قدامي اهو كده هناك بون فاير فيليج، ملاهي، العاب، اكل، شرب، ميديكال سنتر. هنا برضو شاشات كبيره هناك اهي، في شاشتين، وهيتعمل عند الشاشات دي اللي هيتعمل فيها اللي هو الالعاب الناريه. الالعاب الناريه دلوقتي حوالي هم فتحوا البوابات الساعه 6، دلوقتي حوالي الساعه 6:30. الالعاب الناريه هتتعمل الساعه، هيقفلوا هم البوابات 8، ما حدش يدخل بعد كده. الالعاب الناريه هتبتدي الساعه 8:10. ممكن تقعد تلت ساعه تقريبا، نص ساعه يعني. انا حقيقي ما حضرتش هنا فمش عارف بالظبط بتقعد قد ايه. الليله دي اسمها جاي فوكس نايت. ايه عم جاي فوكس ده؟ خلينا نشوف الاول دي بتوزع ورق ايه. ثانك يو. ده بيتر بان، ده اعلانات مسرح او حفله. ف ده جاي فوكس نايت. مين جاي فوكس ده وحكايته ايه؟ من حوالي 400 سنة وبالتحديد سنة 1605 حصلت مؤامرة من الكاثوليك لقتل الملك البروتستانتي اللي هو الملك جيمس الأول. هو كان أساسا الملك هنري الخامس، آسف، هنري الثامن، كان مرض على البابا الكاثوليكي واعلن نفسه رئيس الكنيسة البروتستانتية في بريطانيا او في انجلترا. وبعد كده جت بعده بنته الملكه اليزابيث الاولى، وما كانش لها اولاد، فجاه ابن عمها اللي هو الملك جيمس. قرر مجموعه من الكاثوليك بزعامه صاحبنا جاي فوكس اللي كان خدم بقى قبل كده في البحريه في ايطاليا او في تبع الاسبان في ايطاليا، وكان سمى نفسه بجيدو، ان هم يعملوا مؤامره لقتل الملك جيمس وابنه ومراته في يوم افتتاح البرلمان. وجهزوا 5 نوفمبر 1605 انهم يعملوا الكلام. المؤامره فشلت او اتكشفت لما في جواب جه لواحد من الكاثوليك لورد بيتقال له فيه ما تروحش اليوم ده عشان يحصل تدخين. ويقال ان احد اعوان الملك كان عارف المؤامره من الاول بس استنى لحد ما يعني فيها. ويقال ان الجواب ده ممكن هو اللي بعته له هم عشان يعرفوا مين الاعضاء اللي فيها. المهم تم القبض على جاي فوكس، هو اللي كان هيولع البرلمان. كان معاه 36 جوال ولا شوال بارود، و سواء فيها فاروكس اشتغلت في حتت بس مش هنا. فولعوا وكان معاه البارود وكان معاه الكبريت. تم اخده لبرج لندن، وبرج لندن كان معروف ان هو بيحصل فيه التعذيب والاعدامات. هو حصل فيه التعذيب له واتعدم واتقطعت اوصاله وكل حاجه ممكن تتخيلوها. 4 من اللي كانوا في المؤامره ماتوا وهم بيقبضوا عليهم. الباقيين تم القبض عليهم وتعذبوا ويعدموا مع جاي فوكس. ومن يوميها بقى اليوم ده زي سانكس جيفنج كده، عيد الشكر في امريكا. في عيد تاني برضه في انجلترا. بقى اليوم ده عيد الاحتفال بالشكر في انجلترا. والنهارده اهو ان شاء الله كمان وقت قليل هتبتدي الفاير ووركس ان شاء الله. اصورها كلها في فيديو تاني وكده اكون قلت لكم يعني نبذه صغيره عن اليوم ده واهميته. مش شايفين الناس كلها خارجه. الحمد لله النهارده كان المفروض كان يبقى مطره جامده طول اليوم، الارض كلها هنا فعلا ماشيه في ميه وطينه، لكن الحمد لله مفيش ميه في اللحظه دي، مطره في اللحظه دي. ويا رب ما تحصلش مطره وهم والالعاب الناريه شغاله.
الظريف انه بكره انا ما رضيتش اجيب التذكره بتاعت الحد على اساس ان الواحد هيبقى سهران النهارده هنا، الحد هيبقى بعده 2 يوم شغل. بكره يوم شمس ورائع ومفيش اي حاجه، يعني يوم رائع للاحتفال. وانا لما اشتريت التذكره من فتره طويله قلت اشتريها السبت، يعني ما كنتش عارف ان الجو هيبقى كده هنا، بس الحمد لله الجو محتمل. زي ما شايفين الناس هنا في الجنينه دي باترسي بارك، في احتفالات بتتعمل في اماكن تانية زي ما بقول. انا رحت قبل كده في اماكن جناين صغيره، من اشهر الاماكن الكسندر بالاس شايفين اهو، نقدر نشوف في السكرينز او الشاشات الكبيره المقدم بتاع الحفله هنا. بيقولوا 50 متوقعين تقريبا من تذاكر بعد 50,000 واحد هيبقوا هنا النهارده جوه الجنينه بيحضروا الاحتفال. فان شاء الله تبقى ليله حلوه، وان شاء الله الفيديو ده يبقى فيديو ظريف ويدي فكره عن حاجه بتحصل في انجلترا. الناس في مصر وبقيه الدول حتى ممكن في اوروبا كمان ما يعرفوش عنها حاجه يعني. فظريف انها بس تعمل التذكره للدخول، يعني ما كانش اكتر من كده. بعد كده الناس طبعا بيعتبروها زي ما شايفين كل الاكل الناس جايه خروجه، فيش اند شيبس، ده بتاع واين، ده بتاع بورك، ده بتاع قهوه، ده بتاع كريسبي داكس، ده شكله صيني. الناس جايه النهارده ليله تقضي ليله حلوه. التذاكر ما بتبقاش غاليه قوي الى حد ما يعني. فهو الميديكال سنتر هناك ميديكال ويلفير. فشهر نوفمبر وشهر ديسمبر هنا بيعتبروا اجمل شهور السنه في الاحتفالات. يعني احتفال الجاي فوكس نايت او البوم فاير نايت او الفاير ووركس نايت واحتفالات الكريسماس. امبارح ابتدى اضاءه الشوارع او الشارع دي امبارح اللي هو كان اول يوم 2 اللي هو يوم اللي هو اوكسفورد ستريت. وتباعا بقيه الشوارع الكبيره هيتم اضاءتها.